حسبي الله ونعم الوكيل في كل واحد بيعمل شغله مش مظبوط. احنا النهارده كنا هنسلم وحده في حدائق اكتوبر، وخلاص الحمد لله وردنا الاجهزه، وردنا كل التفاصيل بتاعتها، والشخص اللي عمل لنا الفرش عمل لنا الفرش بجوده سيئه جدا جدا جدا. طبعا احنا نصبنا الفرش واكتشفنا المشكله دي، وعشان تنقل الفرش بعد ما اتنصب وبعد ما ظبطت كل حاجه عليه توديه تاني يتظبط ويرجع تاني، ده فلوس ومجهود وتاخير في الوقت ومشاكل كبيره جدا. احنا كشركه وارد طبعا نتعرض لكل التفاصيل دي، ولكن لازما نكون قد المسؤوليه ونحل المشكله دي ونعالجها. احنا النهارده هوريكم وهلف معاكم كده سريعا عن المشكله اللي هنا، واكيد شفت فيديوهات ليها وهي كانت مفروشه. زي ما انتم شايفين الفرش كان فيه هنا ركنه، تمام، وكان فيه هنا سفره في المنطقه دي كده، وطبعا جوده الدهانات كانت سيئه جدا جدا جدا، وده كانت اخر شغلانه اعملها عند مقاول. بعد كده طبعا الحمد لله فتحنا المصنع النجاره بتاعنا واشتغلنا احنا اللي بنعمل الخشب لنفسنا يعني. طبعا الجوده كانت سيئه جدا جدا، وكمان هنا كان في ملاحظات كتير جدا جدا. الناس بتوعنا في المصنع هم اللي عملوا كل الملاحظات اللي موجوده، فسيبنا المطبخ. تعالوا اوريكم تاثير الدهانات بالفرش اللي موجود. طبعا الفرش اللي فيه الفرش الجاهز اللي هو الاتش بي ال ده اتساب زي ما هو، اي حاجه متنجده اتثبت زي ما هي، لان كده كده جوده الدهانات بتاعتها مش هتاثر قوي. زي ما انتم شايفين تاثير الدهانات اهوت، لان انا جبتهم مره واثنين وثلاثه يعالجوا الدهانات بتاعتهم، ولما العفش اتشال تاثير الدهانات زي ما انتم شايفين هنا كده اهو. تاثير الدهانات اهي، لان كان في هنا التسريحه اللي كانت موجوده، وكان في هنا جزء كده زي جزء صغير دريسنج صغير، كل ده اتشال وراح يترمم. وربنا يكفيك الشر ان انت تفرش فرش وتفكه تاني وتوديه ان يتعالج تاني في المصنع عندك وترجع ترجعه تاني. فيا جماعه احنا معرضين ان احنا نقابل مشاكل، ولكن لازم نكون قدها، وربنا يعيننا على اللي احنا بنشوفه.